هل ترى أنني أصلح لدور المحقق أو المخبر يا حضرة الضابط؟ أعتذر فضيلة الشيخ، لم أقصد هذا أبدا. أوضح لي إذن. كل ما أريده منك أن تتحدث إلي. أنت رجل دين، تستطيع أن تقنعه ويستمع إليك. نحن لا يستمعون إلينا، بل إنهم ينفرون منا. بهذا أنت واهم يا حضرة الضابط. مثل هذه الفئات المتطرفة المنغلقة المتزمتة تنفر منا أهل الدين المنفتحين المعتدلين أكثر مما تنفر من غيرنا. لا تعلم بما يصفوننا به، لا أدري إن كانوا يكفروننا أيضا. للأسف. هذا الشخص إن تحدثت إليه، أو لنقل قبل بأن أتحدث إليه، أو بالأحرى قبل هو بأن يتحدث إلي، وأفضى إلي بسره وباح به واستأمنني عليه. إن كان فيه ما يوقف هذه العمليات الإرهابية الإجرامية ويكشف مدبريها، فضيلة الشيخ أنت متضرر منها وأحد ضحاياها. أرجوك حضرة الضابط لا تحرك مشاعري، فإنها خاصة بي، ولنتحدث في الشأن العام. إن تمكنت من محادثته فكل ما يمكنني هو محاولة إقناعه بأن حقيقة الدين بعيدة عن أوهامهم التي تدفعهم إلى مثل هذه الأعمال وقتل الأبرياء. فإن اقتنع ربما يتعاون معكم في التحقيق. يكفينا هذا. هؤلاء الناس فعلا بحاجة لمن ينورهم من أمثالك. كيف حدث هذا؟ لا نعرف إن كان قد تقصد أن يقتل نفسه أو وقع خطأ ما. كان السلاح الذي قتله بجانبه. عبد الحق مقاتلا، معرفته بالأسلحة جيدة ولا يخطئ بشأنها. اختل عقله وكفر، خسر الآخرة وثوابها وجلب لنفسه عقابها، ولا أسف عليه. لقد جئتك بشأن غريب. جئتكم بمن هو أهم لهذه. تعال يا سهل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا أخوكم سهل، التحق بالجماعة منذ فترة بعد أن أنار الله قلبه، وكان ملازما لمولانا الأمير وقد انتدبه لهذه المهمة. اجلس اجلس.
الحمد لله. ياسمين وحمزة بخير ويريدان أن يرياك. أريد أن أتحدث معك. حاضر حاضر، الست ياسمين تريد أن تكلمك. طبعا عارفة. هل يمكن أن تخفي شيء عن هذين العفريتين؟ تفضلي. ألو بابا. نعم يا بابا، أسمعك جيدا. لا يا بابا لا، تأتي إلى المشفى لا. أنا بعد يومين إن شاء الله سأكون بخير وسأتي إلى البيت. أجل أجل، لا تقلقي يا بابا، الحمد لله. أعطني حمزة. كيف هو الآن؟ حائرة بأمره يا دكتور، تنتابه نوبات متقطعة، أحيانا يكون هادئا ومطمئنا، وأحيانا يكون شرسا وعدوانيا، وأقل شيء اهتمامه بجروحه وكسوره. ننتظر إلى أن تستقر حالته. لا أظن أنها ستستقر. أنا لا أعرف عن الحالات النفسية والذهنية. سأمر عليه، ثم نتدارس وضعه مع الأطباء الآخرين. يتسلل سهل إلى غرفة غريب في المستشفى مرتديا ثياب امرأة وحجابها، بعد أن يقنعهم بأنه شقيقة غريب جاء من البلد بعد أن عرف أهله بذلك. سأخفي بملابس التي سأتنكر بها شريطا كهربائيا معدا لهذه الغاية، وعندما أختلي بغريب في غرفته إن تمكنت سأقوم بتوصيل الشريط بما يوصل الكهرباء إلى جسده. صعقة كهربائية جديدة وسريعة وينتهي الأمر، وإنها أخف على غريب من حبل المشنقة. متى؟ بعد يومين أو 3. لما لا نعجل بهذا الأمر؟ فقد يتكلم غريب قبل هذا الوقت. لن يتكلم في المستشفى، سيمهلونه حتى الانتقال إلى السجن، وهناك وتحة التعذيب قد يعترف ويقر. علينا أن نعد لعملية جديدة أخرى، فكلما خف التوتر كان ضدنا. علينا أن نشغل أجهزة الأمن بتصعيد التوتر، وأن نبقي على هذا في قلوب الناس ونفوسهم. أوافقك الرأي، ولكن أمر أمير الجماعة أمر. تأخذ سهل معك وتبقيه عندكم إلى حين توجهه إلى المستشفى. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نقدر الأمر دكتور، نقدره، لن أضغط عليه ولا أسأل، إنما هو سؤال واحد. أما التحقيق الكامل فنحتفظ به حتى نتسلمه منكم. لا مانع. أوصلتهما إلى المدرسة، جاهدت لإقناعهما بعدم المجيء إليك. على كل حال يومان وأكون بينكم في البيت. أنت دائما بيننا. اتصلت هند تريد أن تأتي لتراك. لا يجوز، عندما أخرج سأمر لرؤيتها في البيت. هي لا تريد أن تراك وحدك، تريد أن ترى الشخص الذي اعتدى عليك. لماذا؟ لا أعرف، هل أدخل إلى نفسي أو أعرف ماذا تريد؟ غريبة هند، غريبة. تريد أن تشنقني؟ رشيد، ثأر شخصي. مات. كان طيبا. أنت بيني وبينك ثأر شخصي.
سأعهد إليك بهذا الأمر. الآن عد إلى عملك، إلى أن أطلبك وأشرح لك المطلوب. حاضر. أتثق به؟ أثق بحالته وبحاجته. أنا مضطر للسفر غدا. ذهب وقتنا كله في العمل. ما رأيك أن نقضي اليوم خارجه؟ قل لي، هل ما زلت تحب الخيول؟ أعشقها، لكن لا وقت لها. وأنا مثلك. تصور، عندي مزرعة ولا أزورها إلا في أوقات متباعدة. ما رأيك؟ دعوة لا أرفضها. جيد. أخبرتك بأن حالته غير مستقرة، تنتابه هذه النوبات التي شهدت أهونها، ونخشى من زيادتها. تحققنا من أن السقطة قد أحدثت ارتجاجا في المخ. برأيك دكتور، متى يمكن أن تستقر حالته؟ الجسدية يمكن تقديرها، أما النفسية والذهنية فتحتاج إلى علاج آخر. ماذا تقصد؟ قد يفاجئك هذا، لكن إذا ثبت لنا أنه بحاجة لمثل هذا العلاج لن نسلمه لكم، بل سننقله إلى مستشفى الأمراض العصبية. دكتور، هذه مسألة أمنية بالغة الحساسية، وبالنسبة لنا هذه مسألة إنسانية لا يمكن أن نتغاضى عنها. والناس الذين يقتلون ويموتون بسبب هذه الجماعات، أين الإنسانية منهم؟ حياة المجتمع والناس مهمتكم ونحن نقدرها. قل يا حضرة الضابط، هذا الحادث بالنسبة لغيره أهون الحوادث. هل تم شيء بشأن ما سبقه؟ هل كشفتم الجناه؟ هذا الرجل قد يقودنا إليهم. إذا ثبت لنا أن حالته العقلية غير سليمة، لا يمكن أخذ أقواله أو الاعتداد بها. دكتور، لماذا تغلق الأبواب أمامي؟ أنا لا أغلق الأبواب ولا أفتحها، أنا أقوم بواجبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا أخونا سهل، انتدبه أمير الجماعة لإنهاء غريب. بارك الله فيك يا سهل. هل سألتم عنه اليوم؟ إنه بخير وحالته في تحسن. هل أرسلتم ما أمرتكم به إلى عائلة العامل الذي قتل؟ نعم، ولكن حالتهم يرثى لها. والجاني المجرم؟ لا أعرف، أظن أنه في المستشفى تحت العلاج. قل لي يا عماد، ما هو تفسيرك لهذه الملاحقة والاستهداف للأستاذ رشيد؟ صدقني لا أعرف، وأنني حائر في هذا الأمر. أعتقد أن استهداف الإعلاميين ووسائل الإعلام يحقق لهم الإثارة السياسية. لا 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 لا، أعتقد أن هناك أمر يخص رشيد بالذات. ممكن. فهناك محطات فضائية ومعدو برامج ومقدمو برامج أشهر منها. قل لي، هل أعلنتم عن إيقاف نقطة تقاطع مؤقتا؟ نعم، عن إذنك. مع السلامة. أتركك مع الدكتور نجم وأذهب لإحضار الأطفال من المدرسة، أؤمنهم ثم أعود إليك. لا داعي يا ليلى، لا داعي، أنا بخير، ابقي معهما. حسنا، أراك بخير. إن شاء الله. بالإذن. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. قبل أن آتي لرؤيتك مررت بغرفة الرجل الذي اعتدى عليك. هل رأيته؟ حالته لا تسمح بحديث متزن له معنا، فما سمعت منه غير هذر مختلط. أفهم هذا.
الغريب في أمر هذا الرجل رغم كلامه المختلط القريب من الهلوسة إلا أنه لم يخطئ، ولم يزلق لسانه بأي إشارة أو اسم تدل على من وراءه، كأنما في داخله رقيب واع لمثل هذا الحديث. ولا أدري أهو عمق الولاء؟ عمق الخوف يا سيدي، عمق الخوف. تنظيماتهم معقدة التركيب، والتراتب فيها قسري واستبدادي وسري من رأس الجماعة وحتى القاعدة. يخافون بعضهم داخل الجماعة الواحدة أكثر مما يخافون أعداءهم. إذن لم يكن للقاء به أي طائل. أبدا، ولا أعتقد أن أجهزة الأمن ستحصل منه على أي شيء ترجو. لا نعرف. بما أنه سيحمل حقيبة يد، فأفضل أن يكون الشريط الكهربائي جزءا من الحقيبة كحامل الحقيبة مثلا، أو أن يكون منفصلا تحت الثياب. هذا سيربكه داخل غرفة غريب. معك حق، فلا مجال للخطأ هنا أبدا. نحن نريد أن نتخلص من غريب، لا أن نفقد سهل بأن يلقوا القبض عليه. أمير الجماعة يرى الفشل في القضاء على رشيد ضعفا يؤثر فينا ويهز الثقة بقدرتنا على إنجاز مهماتنا. لم يعد رشيد بالنسبة إليه فردا أو شخصا عاديا، بل قضية يجب أن ننجح بتصفيته بأي ثمن كان. عملية كهذه سيكون لها معنى وأثر كبير، أما ملاحقة فرد لاغتياله فهو أمر بلا معنى. مأمون، أريه الثياب التي يجب أن يستعملها. حسنا، تعال يا سهل. لن نوافق على هذا. هذه الجماعات لن يوقفها إيقاف برنامج، غايتها وأهدافها أبعد من هذا. قناة السبيل تقوم بجهد مميز للتصدي لهذه الجماعات. هذه القناة لها مصداقيتها ومشاهدة أكثر من غيرها، لكن إذا غيرت من نهجها وأدائها له دلالة واحدة: إنهم ينتصرون وإننا ننهزم أمامهم. لكن يا معالي الوزير، كما أشاروا في كتابهم، القناة مشروع استثماري وفيها موظفون وعمال وأرواح، وقد وصلت النار إلى داخل الدار كما يقولون، ويطلبون تأمين الحماية التي ترد عنهم خطر هذه الموجة العاتية من الإرهاب. في هذا معهم حق. سنؤمن لهم الحماية للمبنى وللأشخاص. ربما قصرنا في هذا، ولكن يمكن استدراكه. أعذرني معاليك فيما سأقول، لكن هذا شأننا في كل الأمور. لا ننتبه لمعالجة الأخطار والأخطاء إلا بعد وقوع المحظور. لسنا في مجال هذا الحديث. اتخذ الإجراءات اللازمة لحماية وحراسة قناة السبيل وغيرها. هذه هي الثياب. اسمع يا سهل، هذه الثياب قد تخدع، ولكن للنساء مشيتهن ولهن أصواتهن. دع هذا الأمر لي يا مأمون. التقرير الأولي عن حالته في المشفى يشير إلى ضرورة نقله إلى مستشفى للأمراض العصبية بعد أيام.
أريد أن أراه قبل ذلك. تعرف فرج الطحان؟ بالطبع. تعرف أين تجده؟ لدينا في ملفه عنوان منزله. لا تذهب إلى أهله فتغلقه. قد علمنا من متابعته أنه عمل في ورشة لتصليح السيارات. ابحثوا عنه وأتوني به. ماذا نريد منه؟ شيء هين لن يؤذيه ولكنه قد يفيدنا. بعد فترة سنخرجك من هنا. لا أريد أن أذهب إليهم. أريد أن أتركهم. من هم؟ هم أنت واحد منهم. واحد منهم. من كان وراء الإعلان عن إيقاف البرنامج؟ لا أدري، ولكني قرأت قراراً وقعه المدير بذلك. ولا أحد وراء هذا القرار إلا المدير؟ لا أعرف. أنا أعرف. من تقصد؟ كل هذه الدوام التي نعمل بها يا وداد، كلها. هل تظنين أن الإعلام في حياتنا غير خاضع؟ خاضع لمن؟ لكل شيء، كل شيء. سيعتقد الجميع الآن أنهم تمكنوا من إسكاتنا بإيقاف البرنامج. ما بك يا وداد؟
المدير يفكر بإبعادي؟ يبحثون قراراً بتعيينك مديراً لقناتنا في دولة أخرى خوفاً عليك. خوفاً علي؟ خوفاً علي أم خوفاً على القناة وعلى منصب المدير وعلى استثمارات أصحابها وعلى من هم وراءهم وعلى وداد، شكرا على الورد. يا حضرة الضابط، أنا أحاول أن أنسى كل هذه الأمور. اعتبرها خدمة. كل ما نريده منك أمر بسيط، أن تنظر إليه وتسترجع ذاكرتك إن كنت تعرفه أو قابلته في أفغانستان. ولماذا لا تسألونه هو؟ عندما تراه تحكم بنفسك. حسنا، سوف آتي. مع السلامة. أستغرب أنك لا تأتي إلى هذا المكان إلا قليلا. وعند الضرورة. الضرورة؟ العمل استغرقنا، والمدينة أفقدتنا الإحساس بجمال الطبيعة خارجها. لم أفهم. هذه المزرعة ليست للمتعة والتسلية وحسب كما يبدو من ظاهرها. أنا أعتبرها الساحة الخلفية لعملنا، ولكنها ساحة بعيدة ومتوارية عن الأنظار. الجانب العملي الذي لا أدخله مكاتب الشركة الظاهرة أتممه هنا. قلت إنك تريد أن ترى بقية الخيول. بعد أن حدثتني عنها طبعا. بعد أن ننتهي من شرب العصير. تفضل. ندى، أين أبي؟ ليس هنا. اتصل وقال أنه سيتغدى مع ضيفه في المزرعة. ينسى المزرعة لفترة ثم يتذكرها فجأة. قال إن أردت الحق بهما إلى هناك. لا أحب المزارع ولا أحب الخيول ولا أحب الضيف الذي معه. فهمت الأولى والثانية، أما الثالثة هكذا لا أرتاح له. هاتي بعض قطع السكر. لا أدري لماذا تعتقدون أن كل أعضاء هذه التنظيمات هم ممن رجعوا من أفغانستان؟ نحن لا نعتقد هذا. نعرف أن الكثيرين منهم لم يذهبوا إلى هناك، ولكن واجبنا أن نتحقق ونحقق في جميع الاحتمالات. لا أطيق البقاء هنا.
هل نستطيع أن نخرج؟ بصراحة لم أرتح إلى سيس الخيل هذا. معذرة لا يحق لي، لكن هذا ما أحسست به. لا عليك، ومعك حق. دائم التجهم وملامحه غاضبة، يعتقد أن الضحك أو الابتسام يحمله إثما. وما الذي يجبرك عليه؟ إني أأتمنه على كثير من الأسرار هنا، فهو كتوم. إنه سائس للخيل كما يبدو للجميع في الظاهر، ولكنه وراء هذا صلة الوصل بيني وبين جماعة يجب ألا يكون بيني وبينهم أي اتصال مباشر. لا أعلم إن كان ينتمي إليهم، هذا لا يهمني، ولكنه يجيد عمله وكتمانه. إنه أمين جدا على المواد التي تصل إلى المزرعة هنا، ولا يعلم بها أحد. يبدو أن كل شيء هنا مغلف بالأسرار، له ظاهر وباطن. مثلنا، مثل حياتنا، كل شيء فيها له ظاهر وباطن. ليس كل الذين في أفغانستان يعرفون بعضهم بعض. المناطق شاسعة والقواعد متناثرة. وتعرف كل هذا؟ أما هذا الشخص فلا أعرفه، لم أره من قبل، لا في أفغانستان ولا في غيرها. إذا كنت لن تأخذ علي مأخذا فقد أشفقت عليه. لن أخذ عليك شيء وشكرا لك. حضرة الضابط، قبل أن نفترق، أنا أحاول أن أنسى كل تلك السنوات وأطمسها من ذاكرتي من أجل حياة جديدة فيها أم وزوجة وابن وآخرون أحبهم. تفهمنا كل هذا منذ التحقيق الأول. فأرجوك، لم يكن علي شيء يطاله القانون، لا أريد أن أتحدث عن تلك الفترة تحت أي ظرف. لك ذلك. غدا أوصلك إلى المطار. وتكون الليلة قد درست الموضوع جيدا، أقصد آلية العمل. بالتأكيد. منذ أيام وأنا متردد بالاتصال بك. ليتك ترددت أكثر ولم تتصل. ألم أقل لك أن لا تتصل مرة ثانية؟ سأقفل السماعة، لأنني لو عرفت أنك أنت المتصل لما أجبت. لا تغلق الخط أرجوك واسمعيني. حسناً، على أن تعد بأن لا تتصل مرة ثانية. ماذا تريد؟ رأيت منذ أيام في الأخبار الاعتداء الذي وقع في قناة السبيل الفضائية. الشخص الذي ظهرت صورته في الخبر أعتقد أنني أعرفه. الشخص الذي ظهر في التلفزيون معروف. لا، أقصد المعتدي الذي حاول قتله. أجل، أعرفه، متأكد من ذلك ولا أنساه. لماذا تخبرني أنا؟ ماذا تريدني أن أفعل وأنت متخف متوار وراء جبنك؟
أنت جبان يا وهيب. سترجع حين تتهيأ الظروف المناسبة؟ أية ظروف هذه التي تنتظرها؟ وماذا تنتظر بعد كل ما حدث؟ هل ننتظر المزيد من القتل والدمار؟ أنت إنسان عديم الإنسانية والضمير. لا أعرف إن كان مجيئك يفيد أو لا يفيد. أنت وجه نفسك ثم قرر كيف تريد أن تواجه مصيرك. أجل، أنا قاسية. بعد كل ما مر بي أصبحت قاسية، وتزداد قسوتي عندما تكلمني في مواجهة نفسك الرخوة. لا أريد أن أسمع بعد. كلمة أخيرة تسمعينها مني، بعدها سأكون قريبا إن شئت أن تريني. نعم، اتخذت قراري وسأنفذه. سأرجع وأسلم نفسي في أقرب فرصة. أترك لك بعدها الحكم علي. حكمك يهمني أكثر من أي حكم يصدرونه علي. نعم يا حبيبتي. لا تنسي أن تأتي لاجتماع الآباء غدا. حسنا يا حبيبتي. لماذا لم يأتي بابا؟ لا تريديني أنا؟ لم أعد أنفع، أليس كذلك؟ أنت أحلى أم في العالم. وقل لأصدقائي يأتي آباءهم إلا أنا. سيأتي يا حبيبتي. سيأتي حقا، لكنهم لم يعودوا يحبنا. عليك أن تنامي يا حبيبتي. لو كنت أقل جبنا وأكثر شجاعة لأنقذته. صارت هذه النوبات ثابتة كأنها على موعد معه. في مستشفى الأمراض العصبية يتعاملون مع هذه الحالة بشكل أفضل. متى سيذهب؟ بعد أيام حسب حالته. أبي، أما زلت ساهرا؟ هل تريد شيئا؟ لا، تصبح على خير. عادل،
إلى أي مدى تثق بمريد؟ عرفته بالظروف التي تعرفها، ولم أختبره في أي شيء إلا في مساعدته لي، ولكن من انطباعي عنه أنه أهل للثقة، تقني على الأقل. ولكن لماذا تسأل؟ لا شيء، تصبح على خير. تصبح على خير. أريد يا بني. ما بك؟ لا شيء. دائما أحاول أن أتحدث معك، ولكني أراك قادما من العمل تدخل غرفتك وتبقى فيها، وأقول في نفسي دعه يرتاح، يبدو أنه تعب. لا، ليس العمل، ولكن لا أعرف لماذا القلق دائما يصاحبني. دعك من القلق يا بني، صدقني لا شيء يستحق في هذه الدنيا. اذهب وارتاح ولا تفكر في شيء. تصبح على خير. وأنت من أهل الخير. إذا ما أقر قانون العفو، وهذا ما أمل فيه بعد موافقة أغلبية الوزراء، قد يساعد على تفكيك التنظيمات المتطرفة والوصول إلى بعض الجماعات. لا أقول ينهيها بمجرد صدور القانون ونفاذه وتطبيقه، ولكنه قد يساعد. أحب هنا أن أشير إلى نقطتين. قانون العفو لا يعفي من يسلم نفسه من التحقيق معه، لا التحقيق معه على الأعمال التي ارتكبها قبل صدور القانون، فهذا مشمول بالعفو، ولكن التحقيق معه للوصول إلى الذين يستمرون في الأعمال الإجرامية. نتوقع أن يرجع العديد من الهاربين للخارج للاستفادة من هذا القانون. وفي النقطة الثانية، لا يستفيد من هذا القانون إلا الذين يسلمون أنفسهم طواعية بإرادتهم وبرغبتهم. لكن في الحالة الثانية، إذا وجدنا محاصر ووجد نفسه لا مفر له من الهرب وأنه سيقتل إذا سلم نفسه، لا يشمل هذا القانون. هذا يشبه من قضى عمره في ارتكاب المعاصي ولم تخطر له التوبة إلا حين وجد نفسه في آخر العمر وفي مواجهة الموت، فإن توبته لن تقبل. تماما. متى سينفذ هذا القانون؟ في مراحله النهائية لإصداره والعمل به. هذا ما أردت أن أخبركم به كمسؤولين في وزارة الداخلية وخاصة قوى الأمن، ولكن نستمر في إجراءاتنا. يجب علينا أن نستمر، أولا الحذر، وثانيا الجهد الكافي لإيقاف هؤلاء الناس.